المواطن كي يبدا الزكام يتوجه للطبيب من راسه، من الحمى، من الكراج، من هو الأعراض كما قال الإخوة. هو أغلبية الأحيان الأعراض هي كي بدات الحمى فوق 38.5، الصداع، الفشل، وأعراض أخرى اللي يعني شوية عنده لا دولة لارنجي، الحلق. وعنده السعلة تاني، السعلة اللي تقدر تريح حتى سمانتين 3 سمانات، السعلة جافة. هنا في الأول لازم يروح يستشير الطبيب. والطبيب في الاول، اليوم الاول، اليوم الثاني لا، يدير هو احنا كي تيزانه نقولوا وش كيما يدير؟ قال السي يعني لازم على الاقل الخوف او باش يروح يشوف الطبيب. لازم لما تبدا الحمى والسعله والصداع يعني والفشل يعني كبير، تما لازم يروح يشوف الطبيب. في اغلب الاحيان مده الحضانه نتاع الفيروس هذيك هي المده وين 3 ايام 4 ايام، خاطر في الاول هي الراحه. المشروبات يعني يكثر من المشروبات والغذاء يعني الصحي يكفي انه اذا كان زكام. لكن اذا لحقنا الى يعني التهاب بالانفلونزا الموسميه لازم عند الطبيب، والطبيب راح يشخص المرض ب يعني الفحص الطبي.